السلام عليكم احبائي، مرحبا بكم والف مرحبا. زينة جات وما جاتش بيديها خاويين. اليوم ان شاء الله تكمله للفيديو السابق على هميزات مرجان، وهادو مقتطفات من اللي غادي يكون في الفيديو ان شاء الله، وغادي يكونوا كذلك حويجات اخرين. فشكرا لكم بزاف على الدعم اللي تلقيته من خلال الفيديو السابق، شكرا بزاف على التعاليق المحفزه. غادي نبداو بسم الله على بركة الله في الفيديو، واول حاجة غادي نبداو بها وهما هاد les nounours. ما نقول لكمش يا احبائي، فاش شفت هاد les nounours فكروني في الطفولة، والله العظيم. هاد les nounours دايرين 180 درهم. غنتقاسم معكم هاد الزليفات تا هما غزالين ب les couleurs فيهم كيف ما كتلاحظوا، دايرين 66 درهم بالملعقه ديالهم. وكذلك كاينين هاد الطبيصلات هادو ديال البيتزا كيف ما كتشاهدوا، ففيهم يعني des motifs مختلفين. بحال هذا عاملين 46 درهم، كذلك ب 60 درهم كاين هاد الشكل هذا. واللي عجبني انا صراحة هو هاد الموديل هذا، جا صراحة cute وما عامرش بزاف. فهذا الصغير عامل 46 درهم، اما اللي كبر منه فهو عامل 60 درهم. فخليوا لي نتوما الاراء ديالكم اش من نوع عجبكم. كذلك كاينين هاد les mugs هادو ديال الماء كيف ما كتلاحظوا، فالاثمنه كتختلف صراحة. فمرجان عامله بزاف ديال الاشكال، بحال هاد النوع هذا عامل 140 درهم. كيف ما قلت لكم الدخول المدرسي، فبمناسبه الدخول المدرسي فهي عامله des offres زوينين، فهادو مزيانين حتى للرياضة بالنسبة للناس اللي كيعملوا الرياضة، ماشي غير بالنسبة للدراري ديال المدرسة. كاينين هادو صغار عاملين حتى هما 80 درهم كيف ما كتلاحظوا. فهادو اللي عجبوني صراحة منين فتحتها فتصدمت فيها، لقيت بان كاين قريعه اخرى صغيرة لداخل، انا غنتقاسمها معكم وغادي تشوفوا. يعني كاينه هاد القرعة الكبيرة والداخل ديالها كاينه البنيته ديالها فكاينين فهاد les couleurs هادو كيف ما كتلاحظوا. هذا هو الشكل الكبير وهذا هو الشكل الصغير. يعني صراحة غزال، يعني les utilisations ديالها معروفة. الكبيرة تقدر بالنسبة للرياضة، والصغيرة بالنسبة للاستعمالات العادية الا كنتي خارج ولا هذا تدي معاك في يدك. فصراحة فكرة رائعة، والثمن ديالهم هو 80 درهم. اشنو رايكم نتوما؟ كذلك كاين هذا النوع هذا كيف ما كتلاحظوا حتى هو عامل 60 درهم. كاين هذا الشكل هذا اللي 34 درهم حتى هو، او 35 درهم transparent. غير هو فيه مشكل صراحة بالنسبة للطريقة ديال باش تفتحو صعيبة شي شوية، هذه هي الحاجة اللي ناخذها عليها. كاين 46 درهم هذا الشكل هذا حتى هو. هذا الشكل هذا تيكون ساهل انك تفتحوه بالصبع الكبير، يعني كيكون ساهل حتى بالنسبة للدراري الصغار مثلا في المدرسة ولا l'école كتجيهم ساهله. كاين هذا الشكل هذا داير 20 درهم كيف ما كتشاهدوا، وفيهم les couleurs بزاف. شفتي كيفاش قلت لكم الطريقة كتكون، يعني الطريقة باش يفتحوا تتكون سهلة عليه، ماشي يبقى معذب معاه. كذلك عجبني هذا في مرجان، هذا الكاس هذا بالغطاء ديالو، وكذلك فيه 4 ديال الكؤوس لداخل. الكؤوس بداك الشكل التقليدي اللي كان زمان ب 60 درهم، وب les couleurs زويونين صراحة عجبوني هادو بالنسبة للخرجات، فصراحة مزيونين وعمليين بالنسبة للخرجات، ماشي بالنسبة للمنزل، mais الخرجات فراهم عمليين. كاين كذلك هاد البانيويات هادو كيف ما كتلاحظوا حتى هما مزيونين صراحة، وباللوينات غزالين، ممكن نغسلوا فيهم الخضر ديالنا، وبزاف ديال الاستعمالات. عاملين 40 درهم. كاين هاد الشكل هذا حتى هو الشكل ديالو transparent داير 90 درهم، شوية غاليين صراحة في الاثمنه، زايدين شي شوية. كاينه هاد ال saladier هادي اللي عجبتني بزاف وعملية بالنسبة للخريجات كذلك. فهي فيها بحال شكل فراقه، و en même temps عاملين فيها معلقه كبيرة و fourchette. انا غنفتحها لكم وغادي تشوفوا ها بالضبط اشنو علاش كتحتوي. فالثمن ديالها هو 70 درهم. فجابوها بهاد deux couleurs، le vert والصفر، le jaune. كيف ما كتشاهدوا من بعد ما كنفتحوها فكنوجدوا الوسط، عاملين هاد سميتو على قبل مثلا les sauces، وكذلك الفراقه اللي قلت لكم عليها، وعاد كاينه السوبيره من التحت. فصراحة عمليه، يعني تجمع لكم بزاف ديال الحوايج. بالنسبة راه عندنا les salades تبارك الله راه كيحتويو على بزاف ديال المكونات، فعملية وممكن اننا نهزوها معنا الخرجات وبسهوله ما تعذبناش. عجبوني هادو ديال la glace، ديال les glaçons صراحة بالسيليكون، عاملين 35 درهم، عاملين دغيا، يعني كيساعدوا على انك تخرج دوك les glaçons اللي كيكونوا فيها. كذلك كاين هذا النوع هذا حتى هو سيليكون، حتى هو les glaçons كيسهل انك تخرجهم، عامل 46 درهم. واخا الاثمنه صراحة شوية طالعه، mais بالنسبة l'utilisation راه ساهلين. كاينين هادو حتى هما، هادو كنفرشوهم في الثلاجة ديالنا. كاينين هاد الجوج اللوينات كيف ما كتلاحظوا، فحتى هما عمليين، عاملين 30 درهم. عجبوني هادو حتى هما. فصراحة انا صورت الاشياء اللي عجبتني انا. هادو نقدروا نفيضوا فيهم الحليب، ويعني en inox غزالين، عاملين 66 درهم. حتى الشكل ديالهم زوين وتقالي. ودابا غنتقاسم معكم هذا العرض ديال اريال، offre spéciale 6 كيلو زايدين فيها اريال liquide 900 غرام ب 166 درهم. كاين هذا الشكل كذلك ديال اريال 118 درهم، 7 كيلو فاصلة 3 كيلو فاصلة 7 غرام. كاين هذا الشكل هذا حتى هو اريال اوتوماتيك 4 كيلو فاصلة 5، عامل 99 درهم او 100 درهم. كاين هاد اريال داوني 4 كيلو فاصلة 5 حتى هو في العرض، عامل 100 درهم. اما بالنسبة للاومو فحتى هي عامله العرض، paquet ديال 5.5 بالنسبة la machine الاوتوماتيكيه فعامله 120 درهم. كاين ديال 2 كيلو حتى هو عامل بالنسبة للغساله الاوتوماتيكيه عامل 57 درهم. اما بالنسبة لهاد الماركة هادي ديال الطون ف3 ديال العلب وحده فابور عامل 30 درهم. اما بالنسبة لزيت فايز فهو الوحيد اللي عامل العرض 73 درهم في البيدو ديال 5 يترو. اما بالنسبة للتريه فهي زايدة 3 كيلو gratuit في خيشه ديال 10 كيلو. بالنسبة للفورس عجن ورا ما تعجن الثمن هو 50 درهم. اما بالنسبة للميمونه فخلص 4 كيلو وخذ 5 كيلو. بالنسبة للدقيق القمح الخاص بالحلويات والثمن هو 24 درهم. اما بالنسبة لهاد الماركة هذه فهي عامله كيلو زايد. بالنسبة لنور الدار الخيشه ديال 5 كيلو والثمن هو 29 درهم. اما بالنسبة لنفس الماركة نور الدار بالنسبة للفينو فهي زايدة 2 كيلو مجانا بالنسبة للخيشه ديال 10 كيلو والثمن هو 98 درهم. كذلك غندوزو للسنيكرز. السنيكرز حتى هي عامله العرض كيف ما كتلاحظوا 12 القطعة ب 21 درهم. ديتول حتى هي عامله العرض جوج ديال قريعات كيف ما كتلاحظوا 52 درهم ناقصه 15%. اما بالنسبة لهاد les lessives هذا ديال ماكينة اوتوماتيك فهو عرض ديال مرجان فعامل 90 درهم 6 كيلو. هنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. زينة كتشكركم بزاف. والى اللقاء في فيديو جديد. مع السلامة.